اسعد الله اوقاتكم متابعينا. موديل اليوم موديل جمانة، شيء مختلف من الطراز الجديد ومن انتاج معملنا الخاص. الكنتور يكون بهذا الشكل، طول الكنتور 3 امتار ونص وارتفاع 2.60 متر مع التاج. جودة الاصباغ ما راح نحكي بيها، تجي بعينك وتشوف المنتج اذا تحب وتأمر امر. باللون الابيض والتطعيم الشذري. القواطع الداخلية تكون حسب رغبة الزبون. الكنتور يكون الداخل مالته كله صاج طبيعي، فرشة قواق بلوك بهذا الشكل، نرمادة شريطية على طول الباب، والظهر كله شرشوبة شد براغي، ومتانة البيبان بهذا الشكل. زاوية الملابس ايضا تكون بارتفاع الكنتور ونزال 60. قواطع الداخلية هنا الزبون اللي يريد راف او تعلاقه هو اللي يختارهن. ميز المراية وشربيت الموديل بهذا الشكل، وهذا ميز البلازما، طابورية وشازلون هدية مع الغرفة. سعر هذا الموديل 2,750,000 دينار، شامل اجور الشد والنقل داخل بغداد. زورونا وشوفوا المنتج وتدللون علينا.